Ladies and gentlemen، اهلا وسهلا بكم، كيف الحال والاحوال؟ كنتمنى تكونوا كاملين مزيان. معكم ياسر شارع، فيديو جديد ومستمرين. يعني تشوف فيديو ورا فيديو، اللي نطلب منك حاجة وحده، كي ديما فيما تشوفني انا كنلوح فيديوهات بزاف، انت اللي عزيزي المشاهد او لا عزيزتي المشاهده كتفرجوا، عاجبكم الحال، لما شتي story time اللي لحت لكم وقال البارح ولا البارح ما عقلتش بالضبط، فالمهم غتلقاوه في ال chaîne الثانية story time، غتنفعكم بزاف، تقدر تعاونكم انكم يعني maybe تبدل لكم شي حاجة في تفكيركم في شي قنت وتعطيكم شي فكرة يعني ولا جوج ولا ثلاثة ولا اربعة ولا خمسة بس يعني. فالمهم ladies and gentlemen، like، subscribe، ما نطولش عليكم، let's go. خوتنا الجزائر ديما مفوجين علينا. هاشتاج ندمار. اش من هاشتاج؟ شكون هذا الهاشتاج بعدا؟ فين جا هاشتاج صنع جزائري؟ الجزائر والله الا ديما مفوجين علينا ودغيا هاشتاج هو ما عرفوش شنو هو، ولكن صنع الجزائر كلشي ديالهم هو، ما عندكش كلشي ديالهم. السراغنه صنعوا لغة جديده. Amici, guarda fratelli, guarda, senza parlare. Guarda bene, no? Guarda, guarda, guarda il muso, guarda senza vedere, guarda. انت بعدا اللي داوي، انت بعدا اللي داوي، راه دبرتي عليها لان وجهك غيحيدو مع هاد اللعيبة اللي لصق لك، دار لي فودنو بوجهو. يمكن هو داوي بالخلعه، يبقى داوي بعدا باش ما يحيدش ليه هذيك، حيت الحيد راه واحد الالم مبرح، الم مبرح. باش غتقول لي باش عرفتيها؟ واحد المرة كنت درت black mask، ولكن ما درتوش في وجهي كامل، درتو هنايا، بكيت ثلاثة المرات وانا كنحيد فيه، بكيت دموع بحال هكا نازلين، دموع اليتيم نازلين بحال هكا ثلاثة المرات هما كيهبطوا بسبب هذا. شو هذا فين دايرة في وجهه كامل؟ احنا هما الملوك ديال الحلاقه. Ah, strana, هو il re del mondo. هما اللي كي والله تا كيدوي كيبكي كيبكي، كيبكي بالدموع، مسكين باغي شي يحيد عليك. Il re del mondo qua, il re del mondo شي حاجة qua. هربانه، شي حاجة تصدق، شي حاجة امريكا. شي حاجة واعرة بلا شي حاجة antica، شي حاجة più forte del mondo. قوابه قوابه، شي حاجة شي تفرق. حاجة forte، شي una cosa importante. Guarda, guarda. حتى قالت لهم كيعرفوها كازا طاليان. ابرد دم هو الدم الانجليزي، والله اخويا لا كذوب، وابرد دم هو الدم التونسي. كان خدام معنا واحد تونسي، عيطوا ليه من تونس باش يقولوا ليه باك مات. وتخيل معايا دابا انت مغربي غتعيط لواحد مغربي في الغربة وغتقول لي راه باك مات، شحال خاصك ديال تفرش ليه، شحال خاصك تدور ليها من هنا وتدور ليها من هنا، تقدر تعيط ليه من بعد عاد تعاود تقولها ليه، تتوجدوا الخبر. وما عيطوا ليه direct: الو مراد بوك مات. وانا كتسنى غيبدا يتركل، غيبدا يغوت باش جاوبهم، قال لهم c'est normal كان مريض. تيقول لك ولكن هاد اللعيبة ديال الدم الانجليزي ابرد دم، انا ما لا ما جاتني ماشي logique. عرفتي علاش؟ حيت انا كنشوفهم انهم بالعكس عصبيين شوية زي ما هو، ما عرفت انا اخو مالي، انا كنت عايش معاهم جالس نخرج في عيني، انا فين كنعرف انا شي انجليزي اصلا باش نقول لكم الدم ديال حتى هادي ياسر ما كيمركش. انا في السوق طوموبيلات، باغي نشري طوموبيل. هزيتها قلت له بشحال؟ قال لي عطاوني 30. اذا انا شنو غنعطيك؟ 40. خصني نعقدها ونعطي لامك نجلسك في الارض. قال لي الهضرة ديال الفاس الاخر، عندهم واحد الهضرة في شكل عالم. صافي ما بحال هكا جا قلبني، بدا كيقلب هنايا ما لقاش. ما قدرش يلقى. لا ما لقاش، فهمتي؟ قال لي نوض، ما نضتش، بدا كيقلب عاوتاني، قال لي انت شميت فيك ريحه النقلة بحال هكا، ويجي هنا ويقيس التليفون ويقول لي الشيء انا لقيته بحال هكا، مع قال لي داك الشيء انا لقيته، قال لي راه داك التليفون وكمل. وبعدا راه خلاه يكمل، ها. والله الا دار معاه مزيان خلاه يكمل، ظريف ظريف ولد الناس. عالم صحاب باك دابا راه بداو كيخرجوا بالتصريحات، وانا جالس كنصور فيديو، وقال لهم عندهم الامتحان اليوم وانا كنصور فيديو. شي كل واحد وحياته سبحان الله، كاين اللي كيتعذب دابا. واش كيجيك عادي؟ مرات كيشوفها العادي والبادي. OK خويا عبد الهادي، ان شاء الله انت ملي تزوج وربي يسهل عليك، ملي توصل للزواج وتكون قاد انت بالزواج وتزوج ما بغى يخشي لي هاد اللعيبة زعما. دابا شوف كيقول لك واحد كيبغي يهاجمك، ما كيقدش يهاجمك بداكشي اللي انت هاجمتي به، كيدور لك من دوره اخرى. دابا بغى يدور لي من الدورة ديال زعما راه انا مسؤول عليك وعندي وقاد على الزواج، حتى ما قالتش عليه. راه نعيق بهم بحال هاد. اخويا دايرها في شي خنشه ولا فهمتي، ولا دايرها في شي ميكا كحلة، ولا دايرها في بلاكار، انت حطها في الدار دايرها في بلاكار، وبقى كل الصباح تفيقها بقى تقول لها لا خويا غادي ندخلها لداري ونسد عليه لانها مرتي، ومن لا يغار على انثاه فهو كاع، راكم عارفين بلا ما نقول لكم شنو هي الكلمة. هو سير ترجل، حملش انا الديوتي نكرههم انا كيف ما كان، واخا يكون كيجيني من العائلة نتبرى منه. اي واحد ديوتي كيخلي مرته بحال هكا وهذا يبينا في فيديوهات باش يطلع على دارها content. ما يضربنيش. كلاكسون او ال frein؟ لا وع. ال frein ديال البنات. بنت اللي صايقه زعما شنو جاك؟ جاتك شي حاجة غريبة عادي. واحد الشقة طيح مازال ما فهمتهاش من دابا 48 ساعة وهي كتقول الله ينعل رشني هذا صاحبي سبيتو ماشي تاع لي انا غاع. شو دابا هاد المدينة هادي ما عرفت فين، وشو الارض كتعامره بالشتا وهذا، وجا داز عليها بطونوبيل وهذا، والماء باقي نقي. كنعرف واحد المدن واحد البلايص اللي كتصب الشتا كي الفيضان كيولي داكشي كيولي قهوي مع واحد اللون في الشكل. هو ال outfit كامل مزيان، ولكن السبرديله كيفاش؟ الشيطان دارو سبرديله. ما فهمتش انا، ما عرفتش كيجيني هذا اكثر من الالحاد انا هاد اللعيبات هادو ما عرفت اخويا، الله اعلم ما عرفت. كيقول المثل اللي فاتك بليلة فاتك بحيلة. كم عام؟ 20. ما شاء الله ما شاء الله، 20 عام مازال قدامك الحياة، الحياة مازال قدامك. انا انت شحال عندك؟ 21. شحال عندك من عام؟ فعلا اللي فاتك بليلة فاتك بحيلة. حيده لي من فمي، مازال قدامك الحياة. الله العظيم وبحمده بكرة وأصيلا. بارك الله بكم، أسأل الله أن يجعلكم من المقبولين. إخواني، الشيخ نبيل كان حاط موبايله هون، فيعني نتيجة يكون واحد حاطه بالغلط كذا، فأنا عم رن عليه، عم يرن بس حاطه صامت ما عم يعني. بقول التليفون للشيخ. الله العظيم في الجامع وما زقلوش، في الجامع وما زقلوش. مالك اخويا تابعني ياك لاباس؟ مالك تابعني؟ راه من قبيلة من الليل انت تابعني، انا عييت ما نبدل في الطريق وانت يا لاصق فيا. درت هناك اختي الله يوديك. وعرفتي راه ملي كنت جاية من الليل انا كندور هكا وانت تدور هكا وتلوى لي ما بين رجليك. والله الا بدلت الطريق قبيلة على قبلك، ودابا عاوتاني وليت كتلوى لي ما بين رجليا. قبيلة عاوتاني بدلت الطريق على قبلي ودابا كنتبعك، ما يمكنش اختي والي. دابا انا نتبعك الا تخطينا الباطل دابا ماشي حطيت عليك الباطل، ما عرفت دخلتي لي الشك وحساب لي شي حاجة واش ما عرفتش اخويا، راه ما بقى ما يعجب. اختي الا كتبع كل حطيتي الباطل. ولا ولا دابا شنو دابا نرجع واقيلا انا في حالاتي من هكا. ولا بغيتي نرجع في حالاتي يمكن انا دابا من هكا باش نتايا ما تبقاش تابعني على هذا الحساب هذا. انا بدلت الطريق ديالي صافي بدلها. وظريف والله ظريف. كاين واحد النوع ديال الدراري مع غتقول ليه تابعني ويقول هو تيسيري وبدا يسب. كاين هاد النوع ديال الدراري بزاف، ولا هو تيسيري معاك انا وتيسيري يبدا attaquer هي personnellement انتي هادي بلا ما نقول لكم اش كيقولوا راكم عارفين. Ya no hay camino que pasado, tan solo te batallas por ganar. Sé quién se quedará a tu lado y la vuelta para nunca regresar. La persona tiene su forma. الايفون تلاح مع الماء ويمن احطيه بعدا في الارض. دخل الى الجهاد، قول الله اكبر الى الجهاد، ودخل الطاولة ديالك واخا يحطوك الطاولة الاولى. الا حطوك الطاولة الاولى وحدك استاذ بقى تزها على بعينيك، اطلق منك صافي، بقى تزها فيها وغمزها، قول انا عيني كترمش ما عندي ما ندير لك، عيني كترمش. استاذ يشوفك دير مح كنموت عليك باش يقلب عليك، يقول لك هذا مسطي، هذا داخل حمق باغي ينجح باي طريقه. راه هذه الطريقة اللي كنقول لك، دخل هز ركب على عودك وشارجي ليا لعيبات وسيفك وقول الله اكبر الى الجهاد، ودخل للباك، شد الورقة ديالك ما تخاف ما تدهش، بلا ما تجيك le stress ولا لعيبات ما كدوز على القلب غتموت. تدخل حط لي الورقة وبلا ما تقول لي ما حطوش لي هادشي ولا ما داروش، ما داروش وما دير انت شي داك الدرس اللي كيقول لك ما قريتوش ديريه انت. كتبقى تابع النصائح ديال بحال هاد عشيرك هذا حتى كيحيدوا لك الورقة وكتزدق مسينين لك فيها، كيقول لي ما نعرف شي قيدوا لك في ديك الورقة ما نعرف، يجيو بقشوك يقول لي انت كتبوس هادشي، طلع وبداو يقلبوا لقاو النقل وتعاود الباك بسباب. بقى تابع النصائح ديال بحال هاد عشيرك وصير تحفظ. حقا فات الفوت دابا الا كنت تسقط راه تسقط. هايدا كاع عمو، هايدا كاع عطاك الله حاج، وفي الجامع كتصلي لك كرسي. الحاج مسكين كيلعب. الحاج رجعتو هذيك المراهقة المتاخرة. كاين هاد اللعيبة، كاين اللي كتجي المراهقة المتاخرة تا كيشرف عاد كيبغي يعيش داكشي ديال الطفولة. كاين فهاد الفوت جايبين الامتحان الوطني بحال جايين موكب الرئاسي. الوطني الوطني. مبروك عليكم العزاوه. الدوز بامان الله، كنت دوز بخير. والله الا ما كرهتش نرجع نعاود الايامات ديال lycée، كانت ايام جميله. ما شوف投资抽烟，快点，投资抽烟去，这抽吃2块烟。他说你偷的吗？你怎么就是抽烟了？那个抽烟了？你看你这吃的，他这个出来偷的，谁要吃的？你这孩子嘛？啊，谁要吃的？ شو كيدير بعيني ديك اللاعب ديال راه غتشري لي معاه مسخوطه وبدا يبعد. 啊，你还给我？你给我就说，哼，他不听我，不同意，你不许不同意，谁要偷的？妈！ باقي لدابا انتم راه غادي كتاكدوا معايا ان الحيوانات عندهم العقل، الحيوانات عندهم العقل، وما تقول شوف كامل اللاعبين هبل تربح. واخيرا مبروك ال mini block، ولدات ليه مرتو، ولدات زين ما شاء الله. اللي درت في حقك والله ما كافي. Hello? Honey? Are you at the club? Yes. I'm at the mall now and I found this beautiful leather coat. It's only 1,000. Can I get it? Well, sure, if you like it that much. Okay. I also stopped by the Mercedes dealership and saw the new model. You know, the one I really How like. much? 120. Well, at that price, I want it with all the options. Great. Oh, and one more thing. The house we wanted last year is back on the market. They're asking 1.5. We'll make them an offer. But come in at 1.4. Okay. I love you, baby. I love you too. Okay, bye. Does anybody know whose phone this is? ترى دابا مول التليفون فين كاين؟ حيت خاصو يحضر لهادشي، خاصو النهاية غير متوقعه. انا يسحب لي يدير الخطر لمرتو، حيت جاتني غريبة راجل يدير الخطر لمرتو اللي كانت كتصرف بالطريقة هادي. قليل الجمال الامازيغي في حاسه براسك راه غا شلحه، دغيا يقلب صار راه شلحه. يلا كان كيقول لها الجمال الامازيغي، تيقناك والله تيقناك. هضرب راسه مع شي طابله وغنشبعوا عليها ضحك 100%. حيدوا لي VIP من جيبي الاولى التليفون الثاني. لا دابا حنا خدمنا، ماشي ما خدمناش، ماشي حاجة قالش حيدوا لي. والمرة الاولى دازت عيقتي كتكتر الدري كليتين صحابي اللي عطاهم الساعة ديال البنتين. لا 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 ما تقولوش اللوكس هكا، لا لا حشوم لا. المهم ladies and gentlemen، هذا ما كان في الفيديو، ما تنساوش like subscribe بارطاجيونا، راكم على خير في حلقة جديدة اللي ان شاء الله تكون غدا، وما نطولش عليكم. يلا peace. لما كانتش غدا في هادشي راه غتكون في ال chaîne الاخرى، و100% غتكون في ال chaîne الاخرى، فيعني abonnez في ال chaîne الاخرى معاك، وما نطولش عليكم. يلا peace. Bitch, I'm on the rail. I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling on speed that I hit me to chill. I give it a thrill, I put it on film. Niggas facade get applaud, that ain't real.